السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتجمعوا شوية الاخوان، نهضروا عاوتاني اليوم في الحجر الصحي. حنا ديما الحجر الصحي، كنا في الحجر الصحي ياك. صباح الخير، صباح الخير. حنا عندنا هنا نشوف exactement شحال عندنا. حنا عندنا 6:30، 6:30 ديال العشيه. كي داير السي رضوان؟ لاباس عليك؟ بخير. المغاربة اللي جالسين في الحجر الصحي تبارك الله عليكم، j'espère تكونوا ولفتوا ياك. donc غادي نهضروا اليوم، اهلا سي نبيل، اهلا سي سعد، تبارك الله عليكم. نهضروا على الكلوروكين. ان انتم اخوتي المغاربة كلشي كيهضر على الكلوروكين مع الكورونا فيروس، ولم اكن انتظر يعني ديك الخلعة كامله. يعني الهضرة بزاف بزاف في الفيسبوك ديال المغرب، اللي كيقول لك كيحيد الرجوله، اللي كيقول لك كيعمي، اللي كيقول لك كيقتل. الله يا ودي فين وصلتوا؟ donc خصنا نهضروا معكم، الله يجازيكم بخير، بحال اللي كتعودوا منا، ما كنكذبوش معاك، ما كنكذبوش، راه اللي كاينه كنقولوها لكم. القضية ديال الكلوروكين، اهلا حنان. الكلوروكين واحد الدواء اللي كاين هذه من عشرات السنين، يعني ماشي عاد جابوه دابا. الكلوروكين عشرات السنين هو كاين. الكلوروكين كان كيتعطى في الاساس وفي الاصل للناس اللي فيهم الملاريا، يعني ذاك المرض الذي يصيب عن طريق واحد الناموسه هي اللي كتعض الانسان وكتدخل واحد ال parasite، وكيتعطى هذا المرض باش يقتل ذاك ال parasite باش الانسان ما كيكونوش مضاعفات. وهذه الملاريا بحال اللي كتعلموا كاينه، كاين واحد المناطق في المغرب اللي كاينه فيهم، ولكن اكثرها كتكون في l'Afrique او لا في l'Amérique du Sud، يعني وبزاف عند المناطق، ولكن البؤر اكثرهم هما اللي كيكونوا في هاد البلايص هكا. وهذا من واحد المرض اللي يقدر الانسان مثلا ما فيه والو، انت راه جالس في المغرب بخير وعلى خير، بغيتي تمشي لافريقيا تسارا ولا باغي تتبع الكره ولا عندك شي حاجه، مشيتي لافريقيا ورجعتي، تقدر تجيب هذا المرض هذا. تقدر توصل لافريقيا بخير وعلى خير، غدوز واحد اليومين و3 ايام غيبان فيك هذا المرض، الاعراض ديال الملاريا. donc هذا الكلوروكين كيدار شحال هادي. شوفوا اخوان المغاربه، انا دابا كنهضر معكم مع الصباح، كنهضر مع الام المغربيه، مع الجده، مع الجد، داكشي باش هذا الصباح كنهضروا مع الدراري صغار، يعني كلشي في الحجر الصحي كاملين. donc غنهضروا بحال هكا كاع. شوف شريفه، الشريف، اخويا، اختي، كاع الدواء، يعني الدواء شي حاجة كتشربها باش تولي مزيان ياك. كاع الدواء عنده مضاعفات، جميع الادوية بما فيهم l'aspirine، Doliprane، اي دواء كتاخذه يقدر يدير لك مضاعفات ويقدر يقتلك، لان كاين الحساسيه. كاين الناس اللي كياخذوا الدواء ما كيوقع لهم والو، وكاين غير كياخذ الدواء يقدر يطيح يموت، يدير واحد الحساسيه، واحد le genre ديال واحد الحساسية يموت. يلا l'aspirine، غير l'aspirine وحده يشربوها 100، يشربها واحد يطيح تما يموت. واش فهمتوا؟ الا ما كانش السبيطار حدا وما كان ويعني ولا ما كانش يعني الاسعافات الاوليه، فهمتوا؟ يعني اي مرض غادي يدير لك المضاعفات. ونزيدوا نعاودوا، الله يجازيكم بخير، الكلوروكين راه ماشي انت دابا جالس مع دابا في الدار كتقول باش ما يشدنيش الكورونا فيروس انا نمشي نسبقو نشرب الكلوروكين. لا، الكلوروكين قلنا لكم اخوتنا المغاربه، ما كاينش هناك ابحاث رسمية مؤكدة 1000% بان هذا الدواء كيداوي الكورونا فيروس. يقول اللي بغى يقولها، حنا كاطباء مغاربه، حنا اخوتنا المغاربة كنهضروا مع المغاربة ديال المغاربة الحقيقيين، هما اللي كنهضروا معاهم. ما هذاك اللي كيعبدوا الفرنسيس الله يعاونك، انا كنهضر مع المغربي الحقيقي والمغاربة الحقيقيين، ولاد الشعب بحالنا بحالكم، نفتخر بكم وتفتخروا بنا. كنقول لك جميع الناس اللي les chercheurs دابا في العالم، ما كاينش دواء واحد كيداوي، كلشي في التجربة بما فيهم الكلوروكين. خرج واحد الفرنساوي هزو، بقات واحد الجعجعه وداك العقدة ديال الاجنبي اللي فينا حنا وفي شمال افريقيا وفي تقريبا في العرب كاملين، وديك العقدة الاجنبي، لان c'est psychologique. الواحد كيشوف الاجنبي كيقول لا هذه عقده، alors que حنا كمسلمين وكانسان وكعرب عندنا العقل، كامازيغ عندنا العقل، ربي عطانا العقل باش نخدموه. الفرنسيس مسحوا لينا العقل، الغربيين، وهذه كنقولها لجميع الناس الغربيين، من بين يعني الحرب اللي داروا علينا، الحرب ديال السلوكية اللي داروا علينا والنفسية اللي داروا علينا، مسحوا لينا المخ، c'est-à-dire هو اللي كيفكر. الغربي بغاك تاكل وتشرب وتمشي للطواليت صافي، ما تفكرش، ما تخدمش عقلك. داكشي اللي دايرين لنا الفرنسيس دابا. الفرنسيس هما ناض واحد تما قال لك لقى واحد الدواء، وصانوفي خرج لنا العثماني دغيا كيزرب، مرة مرة كيقول، مرة مرة كيزقل الزرب، قال لك وصانو، قال لك هاد الدواء هذا راه كيتصاوب في المغرب. انا بيدي قلت ويلي، اذا هذا شي مغربي كيصاوبوا؟ لا، صانوفي، صانوفي ديال فرنسا، الفلوس يعني غيمشيو لفرنسا. احنا بدينا كنعطيو الفلوس لفرنسا اللي طاحت، فرنسا اللي طاحت كاع اوروبا كامله. الاوروبيين بانفسهم، العلماء يشهدون بان اوروبا طاحت. هذا العثماني دابا بدا كيعطي الفلوس لسانوفي باش سانوفي يعطيوها لفرنسا، فهمتوا؟ donc هادشي كله عرفناه. ما ندخلوش التفاصيل، الله يرحم والديكم اخوتنا المغاربه. خلينا نهضروا مع العائلات، نهضروا surtout على الدواء. donc الدواء اخوتنا المغاربة كيتعطى هذا الكلوروكين حتى كيكون فيك هذا المرض، الله يستر، ودخلتي للسبيطار والمضاعفات وقربتي تموت، عاد كنعطيو الدواء. يعني ما عطيناكش دواء غتموت غتموت غتموت. الله ما كنقولوا نعطيو الدواء، ان شاء الله يكون خير. donc الدواء يقدر يجي مزيان، يقدر ما يكونش مزيان. المضاعفات اللي شوية خطيرة فيه هذه معروفة هذه، يا اما غادي يقيس لك العينين، يا اما غيقيس لك النيف، يا اما كيضرب في القلب، كيقيس الكلاوي، كيقيس الكبده، يقدر قلت لك بحال اللي قلت لك تاكل حبه وحده طيح دير un angio-œdème تموت. يعني جميع الاعراض يعني الثانوية ولا les effets secondaires يقدر يعطيها الدواء الكلوروكين. اللي خصكم تعرفوا خوتنا المغاربه، اولا شنو قلت لكم الفيديو اللي قبل من هذا؟ قلت لكم ما بغيناش نوصلوا الكلوروكين. اخوتي المغاربه، اللي بغيت انا ما نوصلوش كلوروكين. نتوما تجلسوا معنا هنا الوقايه، حنا جالسين مع بعضياتنا، ها حنا كاين شي كلوروكين، تبع داكشي اللي كنقولوا حنا واللي كنسمعوا من الناس. شو دابا حنا لما كنجي عندكم، لاحظتوا على يومين 3 ايام حتى انقي الاخبار، انقي الاخبار، كنجي كنعطيكم اللي كاين واللي يفككم. jusqu'à maintenant الناس اللي تابعينا في هذه la page، انا كنظن العدو والحبيب راه يشهد بان عمري ما كذبت عليكم في هذه المسائل ديال الصحه. شحال من مرات كنقول هذوك الاعداء اللي كيقول لك كنبان له انا عدو، ولو ان عزيز عليا، عزازين عليا كلهم، كنقول له شوف كرهني كيفاش ما بغيتي تكرهني، ولكن الا مرضتي ومرضوا والديك طلب السلامه، تلقى واحد بحالي في المستعجلات، صافي. اما من بعد بيناتنا سيدي ربي هو اللي كيعرف شنو كاين. donc اخوتنا المغاربه، la chloroquine ما خصكش تخلع لان ما غتعطالكش دابا، وإلا تعطات لك راه غتكون في السبيطار، ما خصكش تاكلو انت في الدار، لا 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 لا، في السبيطار، وكاين المراقبة وكاين الوسائل وكاين الاطباء وكاين الممرضين. اذا ما بغيناش نوصلوا لداكشي، صافي. هادشي اللي بغينا نقول لكم، ما بغيناكمش اخوتنا المغاربه، الله يرحم الوالدين، توصلوا لداكشي. انا بغيت نقول لكم بان الحجر الصحي في ماليزيا، من اين اتكلم، كوالالمبور، كان في الاول حتى 31 مارس في الاول، البارح ردوا حتى 14 ابريل. وباش تعرف الامور يعني sérieuse، يعني الناس عارفين بان l'impact économique والاقتصاد وهذا بحال المغرب، ولو ان المغرب راه الله يستر، ولكن هاد الناس هما اللي عندهم minutieux وكيبغيو الحق للمجتمع، للمواطن ديالهم في الدرجة الاولى، وكيبغيو حتى الناس اللي جايين. يعني هاد الناس ماشي عاديين. القارة الاسيويه، قال الاستاذ المنجره، هي اللي تصلح لينا نتصاحبوا معاهم المستقبل. اما ديك اوروبا، غير اوروبا امريكا غير نساوهم. راك شفتوا شنو واقع غير بيناتهم، ناضوا كيتقاتلوا، وشفتوا القرصنة ديال الادويه، ودابا رجعنا فيها في السيبه من اوروبا. شكون اللي كان كينوي؟ شكون اللي كان كينوي نوصلوا لهذا الشيء؟ واحد مصيفط الدواء من واحد البلاد، داز من واحد البلاد، طيروا داك الدواء داه لراسهم وخلاو داك البلاد ولا. شوف فين وصلت اوروبا. وهذا الشيء حسينا به اخوتنا المغاربه، حسينا به، وقال الاستاذ المنجره وقالوا الناس اللي كيفهموا وهكاك، وتحاربنا قلت لكم من ولاد بلادنا، يعني ولاد بلادنا اللي خصهم يساندونا، بحال دابا مغربي ساند الطبيب المغربي وحاربنا. علاش؟ لان في اوروبا وعنده الفلوس وال nationalité ولعبوا لهم الدماغ. الاوروبيين، الفرنسيس، الحرب النفسية التي هي علينا، حرب الدماغ اخوتنا المغاربه، ماشي بقى السلاح، السلاح شحال هادي ما بقاش، الدماغ كيطحنك غير انت في دارك وكيطحنك غير من الاذاعه، غير يلصق لك هذوك صحاب الرقية الشرعية ولا داك الدين اللي جابوه لنا مزور ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخربق العائلات وجبد العداوه، تجعل الناس خارجين في وسط الناس كتخاف على ولادها جالسين في الدور، هو خرج لكم ولادكم الالوفات للزنقه، قال لك سير طلبوا سيدي ربي. هما هذوك خرجوهم غير باش يموتوا، هما كيتفرج باش يبقى غير هذا يقول لك عدو الله، هما الحكومة عدو الله ولا الملك والسبع. عرفتي داك الهضرة اللي ما وصلتنا لوالو، اللي كنا كنقول لكم شحال هذه اخوتنا المغاربه، كنقول لكم كاين مشاكل في المغرب، كاين مشاكل اللي حنا الاولى ضحية هذه المشاكل، ولكن نعايروا هذا. ولكن une fois توصل la sécurité يعني ديال والحياه، الحياة الانسان، يعني نتوما راه ما كيبقى والو. كنشدوا المشاكل كامله، كنجمعوا المشاكل ديال الصحه، ديال التعليم، ديال الفقر، ديال في هذه الساعة هذه كتجمد واحد الميكه كحلة وكتشدها وكتحطها، ملي تسالات تعاود تجبد عاوتاني ديك الميكا ونبداو. ولكن دابا باش تفهموا يعني الضرورة القصوى، القصوى، القصوى هو الانسان، هو ما نتقاسوش، هو هذا المرض ما يدوش فينا وما يتزرعش في المجتمع. هذا هو الضرورة القصوى دابا، ما تفكر لي حتى شي حاجه. donc فكر فيك، فكر في والديك، فكر في المصلحة العامه، ودير بالك مع سيدي ربي. انا كنهضر مع الناس كبار، واحد السيد كيهضر مع ذاك النهار في واحد deuxième ما عرف شنو، قال له الشريف انا اش غندير؟ راجل كبير، قال له اش غندير انا في الدار؟ انا راه ولفت كنمشي للجامع، حتى الصلاة ما ماشي شكل. شوف شو على هضره، اين هي ونحن اقرب اليك من حبل الوريد؟ قارين القران الشريف اللي كتمشيو. الله سبحانه وتعالى شي حبل الوريد هو واحد العرق كيدوز هنا، حبل الوريد عرق هنا، الوريد هنا، شرايين. الله سبحانه وتعالى قريب ليك من هذا، يعني الله معاك صاحبي، الله سبحانه وتعالى معاك، يعني تكوروني غير جلس، ماشي حتى الا مشيتي للجامعة تجبر سيدي ربي شريف، الله يهديك. هادو كاين شي ناس ما كاين هكا، تعقلوا نهار اللي شدوا داك الارهابي الفيزازي اللي ما بقاش كيبان، نهار اللي شدوه الجامع واقفين فيها شي طنجاوي تما ديك الجامع، قال لك شدوا لنا الفيزازي والله ما عرف كيفاش هاد الصلاة غدوز. شو على هضره كي دايرة الاخوان، يعني حنا ما كنعبدوش سيدي ربي، راسكم تفهموا هادشي. وهو أقرب إليكم من حبل الوريد، يعني الله سبحانه وتعالى معك وهو معكم أينما كنتم. غير إلا سمعتوا هاد جوج ديال الآيات صغيورين ما تبقاش تهضر ليا شنو درت، تلفت، الجامع هذا. احنا عارفين داك الناس كبار مساكن راه عندهم داك les habitudes، كيمشي يصلي في الجامع والفجر ينوض، غير داك المشية راه الحيوية. ولكن الشريف راه انا كنشرح لك بعدا غير باش تعرف نفسيا، لان ما احتاجش تمشي للجامع تلقى سيدي ربي، الله سبحانه وتعالى معاك. وراه هذاك القران الله يرحم باك ماشي انا، وهو معكم اينما كنتم، وهو معكم وهو اقرب اليكم من حبل الوريد. donc صافي ما تبقاش تظل يمشي. علاش كتمشي عند الراقي الشرعي الشريف؟ حنا دابا كنهضروا باش الله سبحانه وتعالى يرفع البلاء على المسلمين، ماشي على الاسلام، الاسلام بلاصتو، على المسلمين. علاش كتمشي عند الراقي الشرعي؟ علاش كتمشي للضريح؟ علاش كتمشي للضريح؟ ودابا انت كتحدى الحي الذي لا يموت الشريف، هو كيقول لك انا معكم، تذكرني انا هضر معايا، انا معاك، انا معاك، انا قريب لك من هنا، هضر معايا. انت كتخلي هاد الهضرة وكتمشي عند واحد الضريح وتعبد وتبوس وهذا. اذا كيفاش بغيتي سيدي ربي يبغينا؟ انا غير جاوبني، انا غير هذا السؤال، هذا غير هذا السؤال. انا كنهضر مع المسلمين الحقيقيين، كنهضر مع الشباب المستقبل، يعني المسلمين المستقبل. بغينا يكون عندكم واحد الايمان حقيقي اوليداتي. خلينا من هادشي اللي كتشوفوا ما تثيقوش. deux choses عندكم، واحد c'est psychologique، deux décisions، يا اما غادي تسمعوا هادشي اللي كنقول لكم، يا اما غادي تنحارف. لان انا عارف، لان اي شاب بغى يجي في هذا الوقت يقول واش دروينه هادي، اويلي اش واقع، انا ري ها اللي غيمشي ينتحر، ها اللي غيضرب الحشيش، ها اللي غيمشي. لا وليدي لا، الله يهديك، انا كنزيد نشرح لك، ماشي كنقول لك تبعني، خلينا الله يرحم باك. حنا كنديروا خدمتنا كمثقفين، بحال اللي قلت لك انا بالنسبة لي المثقف والطبيب والاستاذ، واحد السيد هاز واحد المنارة وغادي في الظلام وانت تابعني، داير يدك هنا وانا كنقول لك رد بالك، شو عندك زيد، لا ما تمشيش من هنا، اجي تبعني من هنا، فهمتوا؟ هذا هو بالنسبة لنا هذا باش كنهضروا معاكم هنا وكنهضروا مع ولادكم، الله يرحم لكم الوالدين. donc غير الا فهمتوا هاد جوج ايات كيجمعوا كاع داك العادات اللي عند الناس كبار. جلس الشريف وارتاح ليا مع راسك، ما عندك ما دير في الدار، كنهضروا مع ولادكم، يجيب لك شي كتاب ويجلس ويقرا حداك ويستافدوا، قرا الكتاب. الا عندك تلفازه والانترنت، انا نقول لكم خلينا من داك 2M وخلينا من داك بيزام، ولا دخلوا قلبوا على الناسيونال جيوغرافيك، قلبوا على الاذاعات ديال القرايه، كاين اذاعات زوينين من غير داكشي ديال المتاسلمين، داك السم اللي طلقوا لينا من اللي جانا من الشرق الاوسط الشريف. كاين اذاعات اللي تشوفهم، تشوف الدنيا كي دايرة، تشوف البلدان، دخلوا شوفوا الاسيا كي دايرة بلا ما يكذبوا عليكم، شوفوا الناس كي عايشين، شوفوا الناس كيفاش خدمت بلادها، شوفوا التقاليد، شوفوا ديانات، شوفوا، ويكون عندكم حب التطلع. انا كنقول هادشي للدراري صغار، نتوما علموا ولادكم. الوالدة دابا ساعة في الكوزينة جرجرها، اجي لولدك اسمع انا، اجي نلعبوا الكارطه، لعب هذا، لعب هادي، لعب هادي. الوالدة شنو بان لك في هادشي اللي وقع بالكورونا فيروس؟ ها الكورونا فيروس شنو هو؟ علاش خصك تجلس في الدار؟ انا كنشوف شي فيديوهات هكا، خصكم تكونوا هضروا مع والديكم، تصاحبوا مع والديكم. كتصرف كنقول تصاحبوا مع والديكم. كنتي كتفيق الصباح كتخرج القهوة كتجي حتى 8، ما عارف لا اختك الصغيرة واش مشات للمدرسة، لا تعدى عليها شي واحد، ما تعرفش اختك الكبيرة مسكينه شنو المشكل عندها، واش تعدى عليها الاستاذ ولا هي تعودات على الاستاذ، ولا شي واحد كيتحرض عليها كيتحرش عليها بالزنقه ولا. فهمتوا شنو كنبغي نقول لكم؟ جلسوا مع اولادكم. الغرب ضربنا في الاسرة، ضرب الاسرة. نحن اخوان المغاربة، وليداتي، نحن لازلنا في الحرب الحضارات اللي تهضروا شحال هذه. انا كنقول لازلنا في الحروب الصليبية. سمع شنو غيقول واحد السيد فرنسي extraordinaire سميتو ميشيل اونفري، سمع شنو غادي يقول على الحروب الصليبية التي ما زالت تمارس على المسلمين. واسمع الا ما تفيقتينيش انا، اسمع شنو كيقول، واسمع. Même avec des bombes atomiques, dites-vous. Voilà. Alors vous dites, il faudra faire le compte de ce que la France a fait, notamment en tuant des musulmans dans des guerres menées, dites-vous, avec le soutien de philosophes et l'appui de médias dominants. Oui. Écoutez, depuis 1991, François Mitterrand a converti la gauche au bellicisme et à la politique américaine. C'est-à-dire هو غادي يقول حرب صليبيه. سمعوا سمعوا. Panthéon et déposé une rose sur le tombeau de Jaurès, qui était pacifiste, qui ne voulait pas de cette première guerre mondiale et qui a été tué justement parce qu'il ne voulait pas de cette guerre. Et Mitterrand, en acceptant les guerres de Bush, rentre dans un processus qui, je le dis, parce qu'on ne le dit pas beaucoup, mais a généré 4 millions de morts. Il y a 4 millions de musulmans qui sont morts à cause de ces guerres déclenchées par l'Occident et qui ont généré effectivement une espèce de ressentiment généralisé de l'Oumma, de la communauté musulmane planétaire. Et je ne dis pas que c'est bien, je dis juste que je le comprends. Je Vous dites que c'était la réponse politique. Le 11 septembre était la réponse politique à la politique que l'Occident menait en terre musulmane. Oui, et comme le terrorisme s'explique aussi comme ça. On peut toujours faire le moraliste, et ça marche toujours. Les terroristes sont des méchants, ils sont des barbares, nous on est civilisés, on est des bons, et puis l'affaire est réglée. On peut dire ça, mais le philosophe ne fait pas ce travail-là. Le philosophe fait un travail de généalogiste et dit d'où ça vient. Pourquoi des gens peuvent-ils un jour arroser à la mitraillette d'autres individus qui n'ont rien fait, juste boire un coup à la terrasse d'un café ou danser au Bataclan? Qu'est-ce qui s'est passé pour qu'on en arrive là? Et je dis, mais remonter en amont, on ne peut pas bombarder depuis 1991 des populations musulmanes partout sur la planète, Afghanistan, Mali, Mauritanie, détruire l'Irak, détruire la Libye, détruire la Syrie, détruire tous ces pays-là, faire monter une espèce de violence généralisée. Croisade, vous dites, c'est la croisade de Bush à laquelle la France s'est alliée. Mais c'est une croisade. C'est une croisade, voilà. La France, quand elle a choisi. سمعتوا الإخوان شنو قال؟ هذا فرنسي يقول أن l'Occident mène la croisade، يعني لا زال يقود حرب صليبيه على المسلمين. هذا ما فرنسي يقول، ولكن فرنسي من نوع خاص، يعني هاد الناس بحال هكا لا يقام لهم ولا يقعد، يعني الناس كيهضروا بالحقيقه بحال اللي كنهضروا حنا، يعني بغى احب من احب وكره من كره. هنا غنشد واحد النقطه، الله يخليك، هضر عليها واحد: عار على اتصالات المغرب، عار مليار عار، وعلى التليفونات وعلى والو. قال لك ذاك الرقم الاخضر ديال كورونا كيتخلص، وباز باز باز. كتزيدوا تاكدوا المغاربه بانني عندي الحق، لان احنا محتلين في ذاك البلاد. اواه المرضى عباد الله، وباء وباء، وداير الرقم الاخضر بالفلوس. انتم ماشي غير شفاره، انتم مافيا حقيقيه. تحيه لهذاك الطبيب اللي هضر عليها وكان في الطوموبيل في واحد الفيديو. انتم مافيا حقيقيه، يعني عنده الحق حتى ذاك الطبيب. يعني الواحد مور هاد كورونا يسالي مع اتصالات المغرب كاع، وقيلا نخترعوا شي réseau ديالنا، لان تا Orange ديال les Français. شوف، حنا ما بين on est entre deux feux، ما حيتنا الفرنسا يعني الفاسدين ديالنا، وما حيتنا الفرنسيين كيطحنوا فينا. الشاب المغربي، la situation ديالك الا عرفتي هذه الشاب راه c'est très important. قال لك اخويا le numéro vert payable يا امازون، c'est incroyable. هذا كيزيد يبين على هاد القوم اللي كيحكموا المغرب. وثانيا واحد السيد تاين زيده قال لك النص في المغاربه جاهلين. عندك الحق، ما كذبتيش، حتى كنهضروا قلنا لك الغرب لقد يعني حاربنا الغرب بالجهل. قلنا لكم جهلوا، ضربوا التعليم وضربوا الطب. انا متفق معك. donc 50% اخويا جهله، اذا 50% تقري 50% الاخرى. مثلا انا دابا جالس في الدار، عندي الوالد والوالده ما قاريينش، حتى حنا والدينا ما قراوش، هذه واخا ما نهضروش على والدي. عندي خوتي النص ما قاريش، يعني النهار كله كيدوزو غير في الدار في الزنقه. عرفت غندير؟ والله العظيم je vais faire، قلت لكم اخوتنا المغاربه، الثوره الثقافيه والطبيه والعلميه راه غتبدا من المنازل. عندك يسحب لك الدوله غادي دير لكم ثوره ثقافيه، واش كدير نيتك ولا؟ راه دوك راه ما كرهوناش يمسحونا كاملين غدا. الحكومات كامله ما كرهتش تمسح من غدا البلدان ديالها. الميريكان هما الاولى، راه كيقولوها عليهم ماشي غير انا. donc 50% اللي ما قارياش تخلي تقري 50% الاخرى. انت وليدي بوحدك جالس في الدار، اش غدير؟ حاول، واخا النهار الاول راه الوالده غتشير عليك بشي مقله ولا بشي حاجه، ولكن واخا ديرها وقول لها جي الوالده مزاوب، لان والدينا ما مولفينش وخوتنا ما مولفينش، ولكن دابا حاصلين. هذه باش قلت لك هذا الحجر الصحي فرصه لا تعوض. ما عنده ما يدير في الدار، قول له اجي اخويا جلس هنا وليدي، انا هذا الكتاب غنقرا عليك قصه، غنقرا عليه قصه، غنقرا عليه journal، غنعاود له شي حاجه، غنقرا. واخا انت ما قاريش يا ولدي، انا كنعرف اللي غتقول، وكتشوف شي émission بالانجليزيه ولا بالفرنسيه وما فاهم والو، وبقى تشوف، لان ما غنعرفش كيفاش نشرح لك هكا. حنا كانسان même le sensoriel ما غنعرفش نشرحوا لك بالعربيه. Le sensoriel، l'être humain والمخ ديالنا راه عجيب. Le corps humain واحد الحاجه خلق الله سبحانه وتعالى عجيب. Le corps humain بحال اللي كيجدد الراس ديال، كيجدد نفسه. المخ ديالنا كيجدد نفسه. يعني انت الا كان عندك الدويل، الا كان عندك يعني واحد القوه لداخل باغي دير شي حاجه، راه غديرها. هاد الهضره هادي كنوصل حتى داك الناس مساكن اللي كيكون ما كيمشيش برجلو، واحد الوقت كيبدا يتمشى بشويه بشويه. بحال هاد النوع، باغي دير شي حاجه ديرها، توصل ليها. العلم قال هادشي كاين. يعني تقاتل تقاتل. انا عندي اخوان في la page ديالي كان كيكمي حياته كامله الحشيش والكارو، نهار اللي بغى يوقف وقف. والله العظيم الا وقف، extraordinaire، وقف وقف هكا، ما بقاش في هذيك اللعبه، يعني لو وقفتو غادي يجيني السكر ولا لا، والو، وقف. عرفتي علاش؟ بحال اللي قلت لكم شحال هذا، المصلحة ديالك. شوف راسك، انت باغي تموت، الله يعاون، حتى واحد ما غيشوف فيك. شوف المصلحة ديالك انت كانسان، شنو بغيتي انت؟ شنو بغيتي؟ باغي تموت، بسلامه، هادشي اللي بغيتي. علاش؟ حنا بغيناك تبقى معنا اخويا، علاش غتموت؟ يعني باغي تموت، راه حنا كلشي باغي يموت، راه ماشي غير انت، كلشي باغي يمشي، يلا صافي. ولكن نجي نجلسوا مع بعضياتنا، علاش يضحكوا علينا الاخرين؟ لان الاخرين داكشي اللي بغاونا، بغاو يبيدوننا. ولكن جات الضربة فيهم. في نظركم اوروبا ملي غادي تطيح دابا اقتصاديا، ملي غتجيب الفلوس؟ من على ظهرك، ظهرنا حنا، يعني l'Afrique وعلى surtout شمال افريقيا. وانت الوليد الشاب اللي داير غير، راه هذاك هو المستقبل ديالك، donc ما عندك مستقبل، فهمتي ولدي؟ donc تقول لي: دكتور، شنو نديرو؟ نتحروا؟ نقول لك لا، trouver une formule، trouver. ما يمكنش نقول لكم كل شيء. حنا كان شنو تساعد، شنو تلقى بحال انا اللي كيدوي مع المستقبل وكتعرفوها ديما، هي نعطيك راس المعلومه، voilà ce qui se passe. راه كتشوفوني كنهضر مع 2100، راه يمكن message وصلهم وصيفطوا هذا الميكرو فيروس، هذا الكورونا فيروس، شكون عرف؟ راه هذا العالم spécial، لان الكورونا فيروس لقاو هذا الفيروس كيتبدل، عنده les mutations وعنده وديما كيبين اعراض جداد. من بين الاعراض الكورونا فيروس اللي لقاوهم، مثلا قبل ما يبان فيك المرض كيلقاش عندك الحاسة ديال النيف وديال الذوق. donc غير كيقول لك العلماء وهادشي اللي les chercheurs، الا كنتي في واحد الجو اللي عامر بهذا المرض، ما كنهضروش على المغرب، مازال ما وصلنا هكا، ماشي شريفه عندك مشكل مع البصل ولا شي حاجة تقول ولدك صافي راه جاني كورونا فيروس. لا، انا كنقول لك في ديك البلايص اللي فيهم الوباء، الانسان اللي جالس وكيفقد الحاسة ديال الشم والحاسه ديال le goût، هذا كان لك من بين الاعراض ديال الكورونا فيروس. الا كان بحال هكا كيمشي يدير راسو في الحجر الصحي التلقائي، بلا ما تبقى تخرج وتغوت وهذا، شد على راسك هذوك 14 يوم وتسنى، فهمتوا؟ donc اخوتي المغاربه، هذا الفيروس حتى واحد ما كيعرفوا شنو هو. donc كنقول انا الشباب، الله يرضي عليكم، فهموا ال message اللي كنقولوا لكم. l'Europe و les États-Unis بشهادة الناس ديالهم طاحت، donc خصهم الفلوس. واش دابا انت كتظن فرنسا طاحت غادي تمشي بسلام؟ وحنا كنعرفوهم les plus rancuniers de l'univers، donc غيبغيو يجرجروا معاهم. ما طلعش ما طلعش، نجرجر معايا كلشي. فهمتوا شنو كنبغي نقصد؟ donc الا ما لقاو ما يسرقوا منا، il faut s'attendre à quelque chose. تسناو، on sait jamais شنو، ما عارفينش شنو يقدر يديروا هذوك الناس. هذوك الناس عباقره بزاف في الشر، عباقره بزاف في الشر. حنا معنا الحي الذي لا يموت وهو كل شيء. ولكن حنا شنو كنبغيو نقول لكم؟ ها شدوا بعضياتنا، شدوا بعضياتنا، شدوا، تهلاو في بعضياتكم، شدوا في بعضياتكم. انت كنعرفك ولدي عامر النص ديال، عارف الشباب المغاربه. هضرنا مع الدكتور النيبي، عاوتاني نزيدو نعاودها له، ديال l'hôpital militaire ديال الرباط، d'urgence صيفط deux équipes من طنجه وتطوان. الله يرحم لك الوالدين، بديتو بمراكش وهذا، هاودوا لطنجه، الله يهديك. راه دخل المستشفى محمد الخامس والله تتصدم، غدير اكثر من ذاك العامل اللي دخل السبيطار ديال جديدة بقى دايرها. هذا العامل هذا خدام الدوله، دخل السبيطار بقى دايرها، العامل ديال جديده. وانتم اكثر، فين ما دخلتي راه غتعرف القيمة ديال هادشي اللي كنقول لكم، فهمتوا؟ donc اخوتنا المغاربه، الله يجازيكم بخير، ها هو الحل، ها هو الحل اللي غادي يمشي بينا. الشباب المغاربه، راه كنعرفوا اللي كاين، راه ما خلاو لكم والو، بقى غير داك قلة الشغل مصيبه، يعني النهار كله كدوزو في الزنقه، يعني ولفتي، يعني دابا واش جلس في الدار خصهم يربطوك، راه كنعرفوا هذا الشيء. اوليدي، راه نمشيو نفتحوا المخ ديالك، لقاو النص اليمين فيه الكتاميه ديال المنيح والنص الشمال فيه سامحيني. هكا داروا لكم، هما بناوكم هكا. حنا ملي بغينا نجيو نهضروا معاكم نوض كتعايرونا. شتي على خطه extraordinaire. يعني نجي انا بحال اللي قلت لكم شحال هادي وانا كنغوت في الفيسبوك، كنقول مسلمين دخلوا بحالكم، رجعوا للاراضي ديالكم، كلشي ناض كيعاود. شكون اللي كان كيقول غنوصلوا لهادشي؟ كلشي كيعاير، كلشي كيعاير. donc انا ملي كنقول لك دابا هاد الهضره، الاغلبية كيخرج وبزاف عليك وتاش كان كتخور ومشى، فهمتي؟ ça a été fait comme ça. هذه خطه هذه باش من النوع ديالنا ملي يجي يهضر معاكم حتى واحد ما يسمعوا. ولكن كاين سيدي ربي، كاين شي حوايج قلت لك الله سبحانه وتعالى ملي كيبغي راه كيتكي على البطوله. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. كملت شنو بغيت نقول لكم. نقول لكم دابا حنا سالينا، شنو نديرو؟ نديرو سكسو. انا الحجر الصحي شنو غندير؟ كتعرف طيب؟ ويلي، بسم الله، والله يا ربي. يلا عندنا سكسو هنا. نعم سيدي، هذه عاد شريتها، هذه راه جبتها معايا من الدار. ها انت سكسو ديال بخير وعلى خير، ما كاين ما يدار، ماشي غادي نقنط ولا غادي نخرج نتقاتل ولا ما عرف شنو غندير، غنجيب هذه. نعم سيدي، على خير. ها حنا سكسو في الاول كديروا هنا، شريتو من هنا ياك. انا غادي ندير شوية الماء، انا نوريك كيفاش كيتصاوب سكسو بيد وحده. ها شوية ديال، ها غا شوية ديال الماء، غا شويه. ها انت. وكنغني نعم سيدي، والوالدة جالسة هنا، والوالد راه هو كيضحك تما، والكارطه والروندا والضحك. اما الا جينا تقول لي السي مراد والو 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 والو، صافي، يعني انت ما فهمتيش ال message، ما فهمتيش باننا حنا في مؤامره. الفرنسيس انفسهم شافوا عياو يطحنوا فينا وبداو كيقولوا راه حنا في حرب صليبيه، وانت مازال تابع داك الخط. اذا ما فهمتي والو. ها انت كدير بحال هكا، ولكن باش ما يديرش les boules بحال اللي كنقولوا. ها انت ها نزيد شوية د الماء. ها في الاول ما كاين لا ما كاين، وغندير شوية د الملحه، ولكن الملحة حتى الثانيه، ولكن نديرها حتى دابا الا بغيت. حنا بغينا نديرو اللي بغينا. ها انت، غير الماء عادي. ها انت، نعم سيدي، ها انت غادي نشد ندير اخويا شوية د الملحه. ها شوية د الملحه، ها انت غادي ندير شوية د الملحه. ها انت، انا ولفت كناكل مسوس، اخباركم. Donc والديكم الا ديروا فيهم الخير، هو دابا اللي كيكمل الكارو يحيد الكارو. راه قلت لكم غير كيشحف لك الحلق ديالك راه المشكل. على داكشي باش قلت لك الكارو غير حيدو. وماشي واحد كيقول لي الكارو نحيدو، اجي والحشيش واخا، واشو دابا هذا اش غنديرو معاه؟ قال لك الكارو يحيدو وجوانات واخا، يلا هذا اش غدير معاه؟ شتي، وإلا كميتي حدا الوالد ديالك راه بحال اللي كتقتل الوالد ديالك والوالدة ديالك. وعلاش اخويا؟ علاش؟ انت ها وسعوا خاطركم. انا كنقول لك هادشي اللي كندير معكم وليداتي، نتوما خصكم ديروه، نتوما خصكم ديروه نتوما. ها انت، ها stéthoscope وبالكرافات. ها انت، donc غادي يجي هنا. بلاتي بلاتي، غادي نقلب هادشي لان غادي نحتاج جوج يدين. انا غادي نحطكم هنا، نعم سي، لان هذا الحجر الصحي. شنو غنديروا؟ ال cravate وال stéthoscope والطياب، شنو المشكل؟ ما فهمتش انا زعما شنو المشكل. غتنوض، قلت لك شحال هادي، سبحان الله، هكا كنت كنوصيكم، نوض الصباح ضرب شي تسيقه للدار وانت كتغني. شنو المشكل؟ راه 20 يوم غدوز. انا قلت لكم ماليزيا و l'Asie ملي زادوا 14 يوم، هادشي راه c'est sérieux الاخوان، راه ماشي ضحك. راه une fois كيدخل لك الفيروس راه كتصدق في مشاكل اخرى. ها انت سيدي. تحية لمريم امجون، الى جميع الدراري الصغار ديال المغرب، الدراري الصغار اللي كيمشيو للمدرسة والصباح قراو، ما تصبحوش ناعسين، قراو. راه الغرب كيحاربنا بالجهل، قد ما كنتو جاهلين قد ما يبقاو كيستعبدوكم. حنا راه استعبدونا، ولكن تدرنا 51 عام عاد عقنا بهم. 51 عام اللي كنت في فرنسا وانا كنقول لكم عندي 51 عام، ياك اخا راه كان صغار، هادشي اللي عطا الله ماكم. الدراري الصغار كلكم قلبوا على القناة ديال مريم امجون. حنا ولاد الشعب، باش تعرف ولد الشعب هو الذي نفتخر ببعضنا البعض، فهمتي؟ ولاد الشعب اللي كيحقروا بعضياتهم عرفوا نصكم. اما الانسان اللي كيفتخر بخوه المغربي هذاك هو اللي مزيان. مريم امجون عندها واحد القناة وكتعطي دروس extraordinaires، قلبوا عليها كاملين في الانترنت، اللي خصو يكون مجاني. اتصالات المغرب، والله الذي لا اله سواه الا ماشي غنقول لكم ما عندكمش الوجه لا تحشموا. انا عارفكم اودي المغاربة اللي عاد كيفيقوا، انتم اكدتوا المغاربة لاننا محتلون في بلدنا. ما كاين مشكل، ما كاين مشكل. المهم درت الماء الدراري، ها انت دابا غادي نقلب هنا، انا غنوريكم. غادي غير شويه، انا قلت لك ما خصناش نديروا الماء بزاف، وكتخليها واحد 15 دقيقه. ها انا غادي نشعل الماء، voilà، وكنخليها واحد 15 دقيقه. بلاتي نوريكم. الله، ها انت، ها انت هذا كديرو هنا. ها انت، نعم سيدي، ها بخير. قلت لكم هذا جبتو من الدار، وهذا عاد شريته من هنا. Donc ها هي كتسخن بخير وعلى خير، وكنخليوها واحد 15 دقيقة وكنتسناو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتنا المغاربه، ايوا هادشي اللي كاين اخوتنا المغاربه. تهلاو ليا في راسكم. عاوتاني كانت شي معلومة اخرى نجيو نقولوها لكم. تهلاو ليا في راسكم، شدوا بعضياتكم، شدوا بعضياتكم، تهلاو في الوالدين ديالكم اللي جالسين، تهلاو في الناس الكبار. قلت لكم الناس الكبار ينعس حط حداه قريعه الماء، غير يحس بالشحف يشرب الماء. راه عيت ما نعاودها لكم. والله يخلي الصحة والسلامه، والله يحفظ داك البلاد.